ветками. Быть хочу лишь с тобой, от секунды до вечности и назад. Быть хочу лишь с тобой, в дальние дали с собой и назад. Вот она, любовь, в дальние дали с собой. Моя заветная, ты единственная моя заветная, без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой, будто молятся. Я склоняюсь перед тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. الشي اللي صار فجأة على الطريق خرب له خطته لجولي خان. هو كتير حب شجاعتها لماريسا بس ما تجرأ انه يعترف بهذا الشي. ومع هيك قراءات النجوم تبع زليخة بتدل على المصايب الكبيرة اللي جاية. ماريسا مبسوطة باهتمام الشاب الغريب، وبعد ما عرفت انه اللي حواليها ما انتبهوا له بتبلش بلعبة خطيرة وقاسية بمشاعر الحارس المسكين يورمالاي. ومصطفى بينصاع لأوامر ابنه وبيروح معه على المحطة ليتقدم لها لماريسا. طبعا الحراس كان بدهم يقلعوهم بس السفير التركي الذكي اقترح عليهم لعبة ودية. شايف العسكر حابين اللعبة. اختار السلاح. قلتان أنا مو فارقة معي. جاهزين. لقيتله. شنو انت؟ يورمالاي دير بالك يا انتبه. غدرة. يورمالاي انتبه. بهنيك على الشجاعة يلي عندك. حاجة، وقفوا اللعبة. واقف عندك يا غريب. يورمالاي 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 استنى وين بدك تروح مني؟ اهدى شوي شباب، خلص بقى. اللعبة ما بصير تعمل هيك. ليش عملت هيك؟ شو عم تعمل؟ يورمالاي بدي خلص عليه. شو هالتصرف؟ شي لازم تعرفه فيودور، لازم اقول لك اياه. أنا الزعيم وهي أرضي وأنا بقرر شو مسموح. خذوا من وشي. بس اسمعني امشي يورمالاي. شوي. اسمعني. كل واحد على بيته، ما بدي أشوف حدا. الكل يتحرك. شو انا عيت عليه؟ اصلا كان لازم يقتلوا. هن اللي قتلوا وريحنا. نزار، لازم يقتلوا ويخلصنا منه ويريحنا منه بقى. عن جد ما بصير هيك.
رح نجيب الدكتور فورا. ما في داعي للدكتور، هذا عسكري ومانو أي عسكري. الشاب انكشاري يعني قوي وبيشفى بسرعة بدون دكتور. ماشي، منعتذر، هي مو أخلاقنا. العساكر دمهم حامي وأنا مستوعب يلي صار، ما أنا مشكلة. معقول لعبة صغيرة تخرب علينا الفرحة؟ يا أنسة، شبك ليش متوترة؟ شكلك خفتي. يا زعيم، من بعد إذنك بدنا نحكي كلمتين. تفضل. شو عملت للعسكري لحتى عصبته؟ ها؟ اللي بعرفه انك ما بتغلط وعم تنفذ الاوامر، بس مستحيل العسكري يعمل هيك مشان لعبه. لا تنسى اني استاذك وبعرفك يا ابني من نظرة واحدة. كون صريح معي، احكي لي. أنا بتشكر حضرتك أنك استوعبت طباع عساكرنا، بس عرضكم مرفوض بالنسبة لنا. ماريسا أختي ولا يمكن أنها تتزوج ابن حضرتك. طيب بلكي أخت حضرتك قبلت وكان عندها رأي تاني. ماريسا، بس نحن حابين نسمع الجواب النهائي من الخانم. مثل ما بدك، رح روح وناديها. أبي، كيف بتسمح لهم يهينونا بأرضهم؟ ولا كلمة. فيودور استنى، لك وقف شوي عم اقول لك. شو بدك؟ هذا اللي هاجمني امبارح لما كنت مع ماريسا وبسببه كنت رح موت. أنا شفت السكينة على خصره اليوم. فيودور كان بده يقتل ماريسا بس تفاجأ بوجودي جنبها. هي القصة كذبة. لو اللي عم تحكيه كان صحيح ما كان تركها وكان خطفها بالليل بدون ما نحس عليه. أنت لازم تصدقني لإلي ماني فيودور. مضطر صدقك. صدمتني فيك يورملاي. العسكر عندهم شرف. روح من وشي فيودور، نحن حسابنا فيودور. بعدين. لك يا ريتني خلصت عليه. أبي، شو يلي زعجك؟ قال تاني امبارح بالليل كان هون؟ انت جايبني لهون لتستغبيني؟ بعته ليخطف الصبية؟ عم تتجاوز حدود الأدب. فكر حالك تقدر تعمل شي بدون علمي؟ مفكر أبوك كبر وفيك تاخد قرار بدون ما ترجع لي؟ على فكرة هذا العسكري كتير ذكي وهلأ فهم عليك وعرف يلي مخطط له. أبي، خليني أشرح لك. ما عاد تحكي ولا كلمة. الصبية رح تيجي بتحكي لنا رأيها، وبكل الأحوال أنت بكرة رح تسافر وخلصت القصة. لا أبي، مو لا. على كيفك. إياك تعترض على حكي، مالي بحاجة لوجودك. استني زليخة، لا تركضيني وراكي. شو عم تعملي هيك؟ رح تخربي الفرحة. الفرحة؟ ليش في حدا فيهم ممكن يفكر بشعورنا؟ استني اهدي. وين إيمانك بربنا يا بنتي؟ الله عطانا هالروح أمانة لنحافظ عليها. ما بتحمل ياخد غيري. ما رح أقدر شوف قولي خان عم بيضم طفل مو مني أنا. فهمني، هو رح يحبه كتير ورح يهتم فيه ويدلله قدام عيوني. صدقيني حاسس فيكي وقلبي موجوع عليكي. يعني منستسلم للأمر الواقع. الله خلقنا لنأدي رسالة بهالأرض، نحن مجرد وسيلة. هدي حالك يا بنتي، شوفي هذا الكون بده تضحية لنقدر نستمر بطريقة حلوة ونخلي حياتنا سعيدة. النبوءة بتقول إنه نحن شو هي لازم. النبوءة أيضا بيك؟ أنا بقدر أقول لك شغلة وحدة، إذا بتكملي أنت وقولي خان مع بعض تستوعبوا القصة، وقتها كلياتنا وكل بلدنا رح نعيش بسعادة وتتخلد قصتنا من دون أي مصايب.
بجوز ما أقدر. الاختلاف بالعادات والأديان طبيعي وكلنا بنحترمه، بس الحب أسمى. العالم مبني على الاختلاف والانسجام، الانسجام بين كل الأصناف، والشيء اللي بيخلينا نستمر التنوع بيناتنا. برأيك رب الكون ما كان في يخلقنا من دين واحد وبمنطقة عاداتها واحدة؟ أكيد بيقدر، بس ربنا تقصد التنوع لتكون الحياة أحلى وفيها كتير شغلات تخلينا نقدر نتعايش مع الأصناف كلها، لنكون مثل معزوفة موسيقية مقاماتها مختلفة بس بتمتع سمعنا. ونحن كبشر رسالتنا هي توحيد الأضداد من خلال رسالة الحب الصافي. الجاه، الحب والكرامة ابني رح يقدمهم تحت رجليكي. ورح تكوني أسعد أميرة بين نساء الأرض. اسمعي مني، الحب بيعمل المعجزات. لا تستعجلي بقرارك. بعرف قديه صعب عليكي تاخدي قرار مصيري. فيكي ما تجاوبي هلأ، نحن عاطينك كل الوقت ونحن بانتظار ردك. هلأ رح أعطيك الجواب، وما بدي وقت. قلبي في حدا تاني يا مصطفى، وما رح أكون إلا للشخص اللي اختاره قلبي. أبي اسمعني. أنا بعرف منيح شو بدك تقول، وهالموضوع مستحيل يصير، بس أنا كلامي واضح وما بدي أعيده. بكرة بتسافر من هون، اترك لي هالموضوع إلي. لا حدا يقوص ولا رصاصة. يرمى خلاص بعد عنه، بعد. اتركني فيودور، بدي خلص عليه وأقتله. اللي شو هدول؟ كذب عينك، يلا امتى رح تشوف الحقيقة؟ هذا الدليل فيودور، الدليل بين ايديك. هي السكينة، شو رح تعمل؟ لك شغل عقلك، واحد مثل هاد ما رح تفرق معه لو كيف ما عاقبته. هو كلب عند السفير، وهي فكرة الابن مو فكرة أبوه. الأب ما بيعرف بالشيء اللي عم بيصير. كأنه أعصابك كتير هادية. لازم نتمالك أعصابنا مشان ما نعلق البلدين ببعض. رح تسكت على الإهانة يعني؟ طبعاً. بو. بعتذر على الشيء اللي صار، والعسكري أكيد بيتحاسب. فهمتك يا زعيم، يلا نمشي. امشي قدامي، رح اروح البيت. طيب وإذا قرروا يجوا بكرة أو بعد بكرة مثلا؟ لكن بتضلي بالبيت بكرة وبعد بكرة. اسمعوني كلكم يا أهل المحطة، يا حراس تعوا بسرعة لهون لعندي. قول يا أرملاي. خير،
شو صاير خير؟ احكي شو اللي صاير؟ تعالوا في شي بدي احكي معكم. لك شو صاير يا رجال؟ يلا احكي. تعرفوا شو هي اللي ماسكها؟ هي السكينة اللي انضربت علي. اما هي الثانية سحبتها من خصر الانكشاري من شوي. شوفوا قارنوهم. مظبوط السكين. هي السكين. عن جد شو بتقولوا يا عساكر؟ شو لازم نعمل؟ معقول نسكت على الإهانة هاي؟ بس مع الأسف هن صاروا بيناتنا هلا. لا اكيد ما رح نرضى. بكره بفوتوا على بيوتنا بغيابنا وبياخذوا بناتنا. خلي ولا واحد لازم ولا واحد يضل على ارضنا. وانا هذا اللي بدي اياه. مين لسه في شرف بدمه وعايش بروح العسكر والعزه والكرامه؟ خذوا سلاحكم والحقوني كلياتكم. زعيمكم صار عم يلعب لعبه الدبلوماسيه، بس نحن ما رح نسمح بهذا الشيء. كلنا معك يا ملاي. الكل يسكت. اسالوا زعيمكم شو الاهم من انه ندافع عن شرفنا وعن كرامتنا. شو جنيت؟ شو عم تعمل يور ملاي؟ ما رح نرد لهم اياه للغرباء. اذا فينا نهجم هلا لازم نهجم. اسمعوا شو بدي اقول يا حراس. هو معه حق في يدور. ما رح نسكت على حقنا. صح بس مو كل شيء بينحل بالعضلات يا رجال. بس الحكي اللي عم تقوله بخجل يا زعيم. هذا مو بس تمادي علينا، تمادي على كل الدولة. إذا فينا نهجم هلا لازم نهجم. إذا نحن ما حمينا نسواننا مين بده يحمينا؟ شو بدك تقول يعني يقول؟ ما حدا يتحرك، أنا لساتني الزعيم. هذا الاختيار بيحدد اذا لسه عايشه فيكم الرجوله يا اهل المحطه. اشير ملاي. اشير ملاي. رح نروح ناخذ حقنا بايدنا. يلا الكل وراي. يلا يلا شباب، ما حدا يتحرك ومكانكم يا شباب. يلا خلينا نروح. ماشي يا يور ملاي. الحقوني شباب. ماريسا احكي شو في؟ هي اللي بدي اياه صار من الصبح، ما اعطيته ولا نظره كرمال غيظه. ليش غليظة؟ ليكي أنا حابة أسألك سؤال. اسألي شو ما بدك، أنا أصلاً حابة أحكي لك شو فرحانة. يلي بتحبيه هو الشاب اللي تقاتل مع يور ملاي؟ هذا هو أكسانا. حلو كتير مو؟ ماريسا بس هو تركي. لك شو عم تقولي؟ هو سجين بس كذب علي وقال لي إنه هو حر ومو تابع لحدا. بتصدقي؟ حاسة إنه بعتوا وراي ليخطفني، بس هو حبني. حبك قلتي لي؟ أي ما بيقدر يحب حدا هاد. ليش ما بيقدر يحب؟ كوني أنت حاطة عينك عليه. شو عم تقولي؟ ما بيقدر يحب لأنه انكشاري. شو المقصود؟ الانكشاريين ما بيحبوا. بس هو مختلف كتير عنهم. مسك. لازم نحكي يور ملاي. بعد من وشي. اسمعني، ما رح أحكي بموضوع الشباب يلي سحبتن مني، آخر همي. بس فكر بالقصة، أنت هيك عم تدمر حالك. ما شفت ماريسا شو عملت كرمالك؟ هي بتحبك. تركني هلا من الحب. أنا ما بسكت على الإهانة، هذا الواطي علم علي قدامها ولازم رد له إياها هلا. أنا ماني مرح. ما راح تروح لمكان. إذا بتقدر منعني. أنا الزعيم وكلمتي هون قانون. نزار بعد عني. اترك. يلا تحرك. اتركني اعمل لك. انت كيف تسمح لحالك؟ كيف؟ خدوه على الكوخ. يلا بسرعة. قلت لكم اتركوني. فيودور لك حاجة تعذبنا. يلا فيودور لا تتمادى أكثر من هيك. فيودور حاجة تعاند. بعدوا عني. يلا تحرك. اتركوني. افتحوا.
فيودور افتح الباب. يا جماعة ما لازم نسكت يا شباب. معقول غير رح نلعب لآخر الدنيا. ما لازم نسكت أبدا عن الإهانة. يا حراس إذا بعدوا أكثر ما رح نلحقهم. مظبوط ما كل واحد على بيته يلا. ليش واقفين؟ شو ما سمعتوني؟ لك وينه يرملاي يا ترى؟ اللي عم يصير عيب. اسمعنا منيح فيودور، رح نروح ورا الأتراك. خبرونا وين رح نروح ورا الأتراك ونرجعون يموتون. كل العالم نحن ما لازم نروح وراهم. الزعيم ما بيرفع سلاحه وبشو رجاله. هي أوامري وبدها تتنفذ. يرملاي وينه؟ فهمنا. لو كان يرملاي هون ما كان سوى هذا الشيء. يلي رح يرد علي ما رح أعاقبه. لو كان مو أنا اللي بوس على رجالي. وإذا ما بدكم تسمعوني لاقوا زعيم جديد غيري، بس هلا أنا اللي بقرر. بدك يانا نسكت الأتراك. قلنا روح على بيوتكم. ما بصير نحل كل شيء ونحن دمنا حامي. قلنا روح على بيوتكم. هذا الشيء مو صح أبدا. وينه يرملاي؟ هلا بدنا مانو هو. لما حس بغلطه تركنا وراح. بشو غلط؟ هات تحكي لنا. ما بصير هذا الشيء. غلط لما ما حافظ على شرف العسكر. يرملاي اللي فرط بشرف العسكر ولا انت؟ الكل على بيته هلا بسرعه. هذا الشيء ما لازم نسويه. انت غلطان. نحن حراس حدود وفي لنا كرامه وشرف. انت بدنا ندافع عنه. انت بدك تنظم من قيمتنا. نفذوا الاوامر يلا. انت عم تغلط عيب هذا بحقنا. الشيء. يورملاي ما راح يتنازل عن حقه ببساطة. شو يعني؟ حاسس في شيء مو صح. ميخاس. نعم. امسك الأحصنة. يلا امشي معي. امشي. تعرف يمكن يورملاي عن جد راح. لاحظ حتى حصانه مو موجود. تصرفاته هالايام صايره غريبه. ما فيني صدقه. إذا ما شفت بعيني ما رح صدق. ستينكا شو في؟ طلع لهنيك. في شيء غريب ما هيك؟ يورملاي أكيد جوا. خلينا نروح نتأكد. شوف من اجا. مرحبا يا رجال. اهلين. انتو مين عم تحرسوا؟ يعني شوفت عينك عم نتسلى. قلت لي قاعدين عادي ما هيك؟ اسمعوني شباب، روحوا بطريقكم أحسن لكم. إذا يورملاي بالحبس أنا راح. امشي إجنات. شو هذا اللي عملته؟ بلكي يورملاي جوا. وحتى لو فيودور معه حق، لازم يورملاي يروق، لأنه يلي عم يصير ما له منطقي أبدا. نترك يورملاي عيب؟ اهدى شوي إجنات، لازم نفكر شو نعمل. امشي معي. إجنات. بس ما يحرضوا باقي الشباب. ماريسا يا أختي. شو بدك؟ احكي معه، هو بيسمع منك. وأنا شو بدي أقول له؟ قلي له الشيء اللي قلتيه قدام الأتراك. مثل ما بتأمر.
شو يلي جننه هيك؟ أنا كنت معتمد عليه. إذا قصة غيري بتفهمه بس زودها كتير. يورملاي عندكم بالحبس؟ ايه مزبوط. قولي للزعيم تصرفاته غلط ونحن ما رح نسكت أبدا. معقول زادتينه مثل الكلب جوا؟ ما رح يرد علي بنوب، عنيد. خلينا نلاقي حل مقبول. برأيي حاكي ما بيصير نوقف هيك وما نعمل شي. في عنا حرس هلأ وتاركين أماكننا، يعني الحدود فلتانة والمهربين مرتاحين. رح ناخد يورملاي ونمشي بكل هدوء وبدون ما حدا يحس وبدون أي مشاكل. فكرة منيحة كتير. ومنطمن يورملاي إنه نحن واقفين وراه. وإذا الزعيم ما وافق منشوف شو بدنا نساوي. ماريسا، هاد انت اجيتي؟ شو اللي عم تعمله يورملاي؟ عم تخرب زعامة أخي للمحطة. أنا ما قدرت أترك الانكشاري. هو هاني قدامك. إيه مزبوط. ماريسا، شو بدي أقول؟ الانكشاريين قاسيين كتير؟ هن وحوش حقيقية. ما عم تبالغ؟ لا ما عم بالغ، هن وحوش لأنهم ما جربوا الحب مثلنا. ماريسا، ساعديني حتى أطلع لبرا ورح أخذ لك حقك بإيدي. بس ساعديني. رح حاول أقنعه، بس ما بعرف إذا بيقتنع. أخي هون. شو قال لك؟ اسمع، لازم تطلعوا ليورملاي. الزلمة كتير مقهور، يعني صار الوقت لتطلعه. هو قال لك هيك؟ ايه. المهم هدي ولا لا؟ هو لساته معصب. يعني مثل ما كان عم بيحاول يتزكى علي. قال له رح يضله محبوس لحتى يهدى، ومشان حراسة الحدود طالع هلا أنا والرجال. قال له يطمن. ماريسا، لك شو الموضوع؟ اسمعيني أكسانا، ليكي أنا لازمني مساعدتك. أنا حاسة إنه هو اليوم رح يجي بالليل، وفيودور موصي ما تغيب العين عني. وإذا فيودور رح يروح مع الحراس، يورملاي رح يطلع، فما رح يضل عندي مشكلة بالحراس. ماريسا، لك أنت بشو عم تفكري يا مجنونة؟ رح تساعديني صح؟ شو؟ ليش واقف هون؟ قولي خان، شو اللي صاير معك؟ بطلت تحبني؟ هلأ مو وقت هالحكي.
رح نسافر بكرة، لازم نضب أغراضنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. وينه ألتان؟ ضروري يشوفه. هو بغرفته بس متصاوب. بوعدك إني ما رح أزعجه. خلينا نأجل أي سؤال لبكرة لو سمحت، لأنه أنا مو رايق بنوب. عم تخبي علي شي باتور؟ مانو هون؟ قول خان بعته مشان يجيب البنت؟ هالموضوع بتعرفه، العبيد ما بيتدخلوا بشغل أسيادهم. معناتها أنا معي حق. يلا الله معك، تيسر. طيب. شو صاير يا أكسانا؟ ليك السكين. شوفي شو اللي عم يصير؟ شفتي حدا؟ لا. روحي وانتبهي على ماريسا. فيقوا كل الرجال، الاتراك عنا بالمحطة صاروا. يلا الكل يقوم. يلا حركوا سريع. يلا يا جماعة الكل يقوم. الاتراك صاروا هون. لك يلا يلا الكل يقوم. يلا حركوا الاتراك هون. الاتراك صاروا يلا الاتراك صاروا عنا. يلا يا رجال. شو صار؟ طمنيني. بصراحة قلبي مو مطمن. أنا حاسة إنه نصيبي عم بيسحبني. ماريسا رح روح. لوين رايحة؟ ماريسا مرحبا يا أبطال. قلت لي ماريسا هي اللي ساعدتها؟ ايه. معناتها رضياني على تصرفي. روح يلا يا شباب. آخ يا أكسانا، لو تعرفي قديش قلبي عم بدق بسرعة، قديش حابة أشوفه، رح جن لشوفه. أنتِ أساساً مجنونة ماريسا، خلينا نفوت على البيت بقى. كيف بدي فوت على البيت إذا هو رح يجي؟ شو يعني إذا إجا؟ أنتوا ما رح تكونوا لبعض، هذا مانو مثلنا. شو يعني مو مثلنا؟ شو ما كان دينه أنا ما بتفرق معي. آخ منك ماريسا. انتوا ليش برات البيت؟ شو ما سمعتوا انه الكل لازم يفوت على بيته؟ رح نفوت. يلا تعي خلينا نفوت لجوا. روحي أنا رح ضل مكاني ليجي.
جيتي؟ أنت اللي إجيت لعندي مو أنا. بس يورمالاي كان ناوي لك. قول شكراً إنه ما ذبحك، مع إنه كان بيقدر. إذا شافك رح يموتك، ما رح يسامحك أبداً. جاوبني، معقول أنت تطلع عبد؟ خادم عند الأتراك؟ معقول خاطرت بحياتك بس كرمال معلمك؟ ولساتك لهلأ عم تخاطر؟ قلي مشان شو؟ بتروحي معي؟ لوين؟ ماريسا، ماريسا، ليش لساتك برا؟ فوتي على بيتك. طيب ماشي رح فوت. ليك رجعوا. نادي لمعلمينك. بشو سافنين؟ نفسوا الأوامر. هدول المتخلفين ما بيفهموا بالحكي الطبيعي. نادي لمعلمينك يا حقير. نادي لمعلمينك يا حقير. نادي له إياه. عمل لك نادي لمعلمينك. يلا تحركوا. شو هالتصرفات هي يا باتور؟ إذا أنت عن جد بتحب معلمك ووفي إله، خليني مر بترجعك. يا بيك، يا بيك، يا بيك، يا بيك. مين هون؟ هذا أنا كراكيوت. يا بيك، احكي شو بدك؟ برا حراس الحدود. شو قلت؟ واقفين برا وبدهم يشوفوا حضرتك. رح يدمروا كل شيء يا بيك. قولي خان لازم يجي لعندي هلا. حاضر. مصطفى بيك، أنا لازم نبهك على شيء. بدك ياني؟ حراس الحدود على بابنا. شو اللي بتعرفوا عن هالقصة؟ وين البنت؟ احكي لي. أبي شو بك، نحن رجعنا سوا امبارح. قلتان وينه؟ نايم. وباتور هلا عم بدير باله عليه. روح شوفه بعينك. جهزتوا كل اموركم لتسافروا؟ ايه طبعا. روح انطرني بمكتبي. تحرك. لا تورط حالك قولي خان. برأيي فكر منيح.
واذا ما حدا طلع يا زعيم امي معنا نحن اللي رح نفوت. خلينا نفوت. اهدوا شوي يا رجال، ليكو جاي. السفير بيان جاي ونافخ ريشه. شوفوا على النفسية. شو الموضوع يا حراس؟ شو اللي ما صاير صاير؟ شيء ابدا، بدنا الانكشاري. بدنا نخلص عليه. جيبوا الانكشاري الواطي لهون. نحن عنا دليل بانه الانكشاري حاول يخطف وحده من نسواننا. يا ترى شو هالدليل؟ ما حذرت، جيبه لهون ونتفاهم معه. انت رجل عسكري، يعني بتفهم بالقانون وبتعرف انه مبدأ العدالة الفردية باطل. خلينا نتعاون سوا ونحقق بالموضوع. إذا عن جد بيطلع متهم أنا عم اقول لك جيبه لهون بسرعة. حبي ايدك انت، عم نقول لك سلمنا اياه لنخلص عليه فورا. لك انت ليش هيك صافن؟ شبك ولا؟ ليش هيك عم تكون معجب؟ عم يضيع وقت يورمالاي. بس بالآخر رح يجيبوا لعنا. أبي أنت عطول بتجبرني إني صلح أخطائك اللي مو مقبولة. أبي اسمعني. أنا لك أنت رح تجيب لي جلطة. بس أنا ماني مضطر دائما اسمع إهانات هالمجانين من وراء عشقك وجنونك. أنت لأيمت رح تضل غير مسؤول. أبي بعرف إنه أنا غلطان. أنا غلطت من زمان، بس الوقت ما عاد يرجع لورا. تفضل فوت. ايدن بيك، استناني شوي، هلا بفضلك. استناني. في موضوع مهم عم بحكي فيه. بدي آلتان. آلتان؟ خليه يجي لعندي خلال دقيقة، بده يكون قدامي. ليش لساتك واقف؟ أنا بعتت وراه. ما عم يقول الحقيقة مو؟ آلتان وينه؟ تفضل.